أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أشهد أن محمدًا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين وقاتل المشركين وقائد الغر المحجلين عليا ولي الله وصي رسول الله وخليفته بلا فصل صلوات الله عليه وعلى أولاده. أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وقاتل المشركين عليا حجة الله على الخلق صلوات الله عليه. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح
حي على الفلاح حي على خير العمل لبيك اللهم لبيك حي على خير العمل لبيك اللهم لبيك الله أكبر الله أكبر لا لا إله إلا الله وحده لا شريك له اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين بحق سيدة نساء العالمين اللهم صل على محمد